السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانين؟ تنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. اليوم غنشارك معكم البنات واحد المسمن معمر بالكفته، تيجي زوين وغنطيبو في الفران ديال الزنقة، حيت الفران ديال الزنقة راه شي حاجة تيجي فيه الطياب الصراحة زوين. غنبداك معكم ان شاء الله بالمقادير. عندي هنايا البنات العجينة ديال المسمن، غندير انا واحد الكمية كبيرة راه عجنتها من قبل وخليتها ارتاحت باش تساعدني. عندي هنايا الكفتة، عندي الفلفله مقطعاها رقيقه، عندي هنايا العطريه كاملة وزيد عليهم هريسه، courgette هي حكه رقيقه، داك الزيتون خضر حتى هو مقطعه رقيق، البصله حتى هي مقطعه رقيقه، وشوية ديال الزيت وكنور البنات ديال البقري. والكميه غتحكموا فيها نتوما، انا درت كمية كبيرة حيت بغا ندير بزاف. الكمية نتوما اللي بغيتو غتقدروا ديروا غير شوية من هاد المقادير اللي عطيتكم. العجينة انا درت كيلو ديال الفورص اللي عجنت. هنايا انا غندير الزيت وغنزيد عليه ديك البصله ونخليها تتشحر مزيان هي والفلفله، وعاد باش غنزيد عليها الكفتة البنات. الكمية راه تتحكموا فيها نتوما كما بغيتو. انا المقادير البنات ما نقدرش نعطيهم لكم مضبوطين حيت انا كثرت شوية داكشي علاش، ولكن بغا نوريكم غير شنو تندير انا في المسمن معمر. صافي هي تشحرات هذيك البصيله واحد شوية، غنزيد عليها دابا الفلفله. الفلفله حتى هي مقطعه رقيقه في الهاشوار باش دغيا تيتشحر هذاك الشيء وتيجي زوين، حيت اي حاجة معمره تتبغي داك الحشوه ديالها تكون ما فيهاش هذاك الشيء غليظ رقيق باش دغيا تيطيب. هنايا البنات انا غنقطع معكم هاد العجينة، شوف كتجي راه زوينة. العجينة شوية رخفوها ما تخليوش قاصح بزاف باش تساعدكم، حيت غنصايبوهم مسيمنات صغيورين وعاد غنبداو نعمرو. تندير هاد الكرات ديال العجينة، تنصايب قدامي العجينة بين ما تشحرات ليا البصله والفلفله، وغنزيد على دوك المقادير الاخرين الكفتة، courgette، الزيتون. شفتوا العجينة ديالك تتجي البنات هي قد ما خليتوها ارتاحت قد ما تتساعدكم العجينة وتتجي زوينة. دابا غنزيد هذيك courgette باش هي تشحر معاهم. عاد باش غنزيد الكفتة، راه تيجي واحد المسمن البنات زوين، واللي تيزيد يزينو اكثر هو الطياب تاع الفران ديال الزنقة، تيجيبو زوين. كنت بغا نطيبو في الدار ولكن عندي كمية كبيرة قلت غيضيع ليا الوقت، قلت احسن حاجة نطيبو برا. دابا تشحرات هذيك البصله والفلفله، غنزيد عليها الكفتة والقزبر والمعدنوس، وغنزيد عليها داك الزيتون مقطع حتى هو في الهاشوار رقيق، وغنزيد عليها العطريه. العطريه راه فيها سكينجبير، الخرقوم، شوية ديال التحميره، الملح، الهريسه. غنزيد الضويمه ديال البقري حتى هي تتعطي واحد المذاق زوين. صافي غنحرك داكشي كامل وغنخلي ملي طيب هذيك الحشوه غنخليها حتى تبرد البنات، عاد باش غنعمر بها. ما ديروش الحشوه سخونة حيت غتقطع لكم العجينة وما يجيش المسمن زوين. دابا ملي طابت ليا ديك الحشوه انا غنزيد عليها هاد الفرماج مربع. نتوما تزيدوا اي فرماج عندكم كما كانت تزيدوه باش يعطي شوية ديال التعليكه وشي تجي الحشوه بنينه وزوينه. تيعطي البنات المذاق زوين. دابا غنصايب معكم مسمن. ضروري البنات المسمن ترقوا باش يجي مورق زوين. انا راه تنبقى نورق فيه تتبان فيه ديك الرخامه. صافي غنستمر بهذه الطريقة حتى نكمل المسمن كامل وغنبدا نعمر فيه معاكم. نيت بين ما بردات ديك الحشوه ديال اللي صايبت معاكم تبرد، غنبدا نعمر بها دوك المسيمنات. كما قلت لكم البنات انا دابا غنبدا نعمر في هاد المسمن. غنشد المسمنه غنقرصها غير شوية، نبسطها غير بيديا شوية، وغنحط فيها ديك الحشوه وغنبدا نعمر. والحشوه ضروري تكون باردة باش ما تقطعش لكم العجينة، تيجيو على هاد الشكل. صافي ملي غنساليهم كاملين غنشد الزيتون كحل، وكل مسمنه غندير فيها زيتونه من الفوق. صافي راني بديت البنات، شوفوا راني صايبت ديك اللاطه الاولى، درت حتى هي حيدتها، ودابا عاد غنشارك معكم اللاطه الثانية. تيجيو على هاد الشكل، راه تيجيو زوينين البنات وبنان، تنتمنى تجربوهم. ما تبسطوش العجينة بزاف باش ما تجيكمش رقيقه، غير تتعمروا بهذيك الحشوه صافي وتحطوها. هنايا البنات انا ساليتهم، درت لهم هذيك الزيتونه من الفوق باش سديتهم، وغندهنهم بالصفر ديال البيض، درت معاه شوية ديال الهريسه والصويا صوص باش يعطي داك اللون زوين وفيه داك اللمعان. غندهنهم كاملين البنات صافي، وغندير عليهم تتذوقهم باش ما بغيتو. انا درت لهم البنات ال pavot، شوية ديال ال pavot ولا زريعه الخشخاش، كل واحد كتيقول ليها. صافي وغنديهم للفران. البنات هنايا بغيت نشكر واحد ثلاثة البنات اللي متبعين ليا كاع الفيديوهات وتيخليو ليا كومونتيرات زوينين، راه عارفين روسهم حيت اي فيديو لحتو تيدخلوا ويكتبوا ليا كومونتيرات. تنبغي نشكرهم بزاف على التتبع ديالهم القناة ديالي والتشجيع وداك الشيء. بغيت من هذا الفيديو بغيت نشكركم بزاف بزاف، والله يكثر خيركم، حيت متبعين ليا فيديوهات فين ما تلوح شي فيديو تدخلوا تفرجوا فيه، غادي ليا مع القناة دقه دقه كما تنقولوا. وتنبغي نشكركم بزاف بزاف، وراكم عارفين روسكم، عارفين روسكم عزاز. هنايا كما قلت لكم البنات انا غندير لهم هاد ال pavot، راني صايبت اللاطه الاولى صافي، غنديهم للفران ديال الزنقة باش نطيبهم. هانتوما شوفوا راه هنايا خرجهم ليا من الفران، شوفوا كي جاو، راه جاو زوينين البنات وتيجيو مقرمشين. تنتمنى يعجبوكم، واللي وصل لهاد المرحلة البنات خلي ليا like. البنات راه تتفرجوا تتنساو هذيك ال like، تنتمنى البنات ديروها هذيك ال like، غير تتساعد على الفيديو باش يزيد لقدام، راه ما فات حتى حاجة، غير باش الفيديو يشوفوه ناس اخرين. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله يا ربي.